لا، بالنسبة للصحة عبد الحق الحمد لله حاليا الحمد لله تفضل عند ربي، فرحانين بهذا الشيء اللي وصلنا ليه معاه الان، انه ذهنيا الحمد لله تحسن بزاف، يعني كيحس بينا وكيعرفنا وكيتجاوب معنا بسرعة، يعني ماشي كما كان في البداية، وهذا فضل من عند ربي سبحانه، وفضل ديال الدعاء ديالكم وديالنا والناس اللي كتدعي معاه ربي كيستجيب، والله يجازيكم بخير. وبهذه المناسبة ديال الشهر المبارك كنطلب منكم باش تدعيو مع عبد الحق وتدعيو مع مرضى المسلمين اجمعين، الله يشافيهم ويشافي الجميع. هذا ما كان، بارك الله فيكم.